يتحفنا قلم الشعر المميز والمبدع الشاعر السيد علوي الغريفي، يتقدم هنا ليسمعنا ما جادت به أنامله في حب المولى أبي عبد الله الحسين عليه السلام، تسبقه صلواتنا وصلواتكم. أعوذ بالله من الشيطان الغوي الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا يوم الدين، أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. إخواني الحضور، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أبارك لكم هذه الذكرى العطرة، ذكرى مواليد أبطال كربلاء، ذكرى ولادة سيدي ومولاي أبي عبد الله الحسين. إلهي بالحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين من ذريته وبنيه، فرج عنا يا الله فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر، أو هو أقرب من ذلك يا كريم. اخلع الحزن، اخلع اخلع الحزن، وارتد الأفراح، اخلع الحزن وارتد الأفراح، إن عطر الميلاد في الكون فاحا، واصبغ الليل أبيضا، كل ليل قد تجلى بعد الحسين صباحا، قامت الروح والملائك صفا حين جبريل في السماوات صاحا، أيها الناس أيها الناس، إن وجه حسين في أكف الزهراء كالبدر لاحا، وجهه سورة الضحى، وجهه سورة الضحى، يرغم الشمس انبهارا أن ترتديه وشاحا، جاء للكون رحمة وسلاما، الحسين جاء للكون رحمة وسلاما، جاء عطفا هداية وسماحا، بألم نشرح انتشى الصدر حتى زاده الله بالحسين انشراحا، بألم نشرح انتشى الصدر حتى زاده الله بالحسين انشراحا، مبهم ذلك الحسين، ولكن كلما عشته يزيد اتضاحا، مبهم ذلك الحسين، ولكن كلما عشته يزيد اتضاحا، إن طلبت النجاة جاء سفينا، إن طلبت الهدى أتى مصباحا، كلما في الصعاب تغدو رهينا، كلما في الصعاب تغدو رهينا، خذ حسينا إلى الخلاص اقتراحا، كلما أقفل البلاء لك بابا سوف تلقى حسينك المفتاحا. سيدي، إن أمة قد أضاعت نهجها الآن ترتجيك صلاحا، ألف عذرا إذا اختصرناك دمعا يا حسين،
ألف عذرا إذا اختصرناك دمعا وأضعنا طريقك الوضاحا وادرعنا بأن كل الذي باسمك أضحى مشرعا ومباحا واتخذنا من الخرافات نهجا حين كان التوهين دربا متاحا. أيها الهاتفون باسم حسين لا تزيدوا قلب الحسين جراحا واقرأوا نهجه القويم بوعي فهو بالوعي والهداية باحا. سيدي يا أبا عبد الله، منذ جئت الحياة دونت عهدا، منذ جئت الحياة دونت عهدا أنني بالحسين آمنت جدا، منذ أن كنت في القمار رضيعا لي حب الحسين قد كان مهدا. أرضعتني أمي حروف حسين، أرضعتني أمي حروف حسين، فتجارت في الشرايين شهدا، فعشقت الحسين قبلا وبعدا، ووجدت الحسين مهدا ولحدا. يا حسين وأنت أول عشق في فؤاد الذي يغطيك وجدا، في ضلوعي تمتد حتى في المساحات لا أرى لك حدا، فإذا كنت عاشقا لك حسبي هو ذا عشق المفتدي للمفدى، وإذا كنت خادما لك أهوي ساجدا للإله شكرا وحمدا. سيدي منذ طف وأنت للآن تمشي، منذ طف وأنت للآن تمشي كاتبا بالخلود في الدهر وعدا، كنت حشدا وهم أتوك فرادا، وعصي أن يهزم الفرد حشدا، فلهذا كانوا يرونك جيشا بينما كنت في طفوفك فردا. سيدي سيدي أنا لولاك ليس يخلق دمعي، ولدمعي لولاك ما احتجت خدا. سيدي أنت للسماوات باب من أتاه مستنجدا لن يردا، أنت بحر يفيض بالناس عطفا ويمد الألطاف جزرا ومدا، أنا في درعك الحصينة يا حسين، أنا في درعك الحصينة ألقى لي أمانا عطفا حنانا ورشدا، وإذا تهت في المصائب أتلو وجعلنا الحسين للناس سدا. أنا في درعك الحصينة يا حسين ألقى لي أمانا عطفا حنانا ورشدا، وإذا تهت في المصائب أتلو وجعلنا الحسين للناس سدا. يا حسين
وأنت معنى وجودي، بك صارت أيامي الشوك وردا، أنا لولا مخافة الله أدعو، أنني للحسين أصبحت عبدا، أنا لولا مخافة الله أدعو، أنني للحسين أصبحت عبدا. أحب حسين من صغري ونحبي، أحب حسين من صغري وأنحبي، ودليل العشق بسماتي ونحبي، إي أحبه ولو على موتي ونحبي، وهذه رضعة أمي الفاطمية، أنا البحسين عالي الشان أسامي، محبته بصدري للمحشر وسامي، أسامي تمر على بالي وأسامي، ومثل حسين اسم ما مر علي، يا بسكين القمر الأزهر شهد فيك ومو دم يجري بعروقك، شهد فيك أهدك هم يريدوني، أهدك هم يريدوني، شهد فيك أظل وياك أنا اليوم المنية، أظل وياك أنا اليوم المنية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنت وأجدت سيدنا العزيز، لا فض فوك، دام يراعك متألقا في مديح العترة الطاهرة.